مداولة باش ندخلوها في الميزانية تاعنا. اجراء عادي وروتيني. داري كما يعطينا الوالي في اطار FCCL مبلغ لابد يدرج في ميزانية، يتخذ مداولة باش نقدروا نصرفوه مع اعانه ماليه، اعانه ماليه. C'est bon جماعه، c'est bon. يمشي لصالح التلاميذ. نشكركم. تبقى لنا النقطة الثانية.